اهلا بيكم في حلقه جديده من جوه الصيدليه. حلقتنا النهارده هي للكبار فقط، بتكمل سلسله الصحه الجنسيه للرجل. خليني اقول لكم، مع ان في تفاوت كبير جدا بين كل راجل والتاني من حيث كميه السائل المنوي المفرزه، وان في الطبيعي الكميه دي بتتراوح ما بين 2 مللي و5 مللي، اقل من كده او اكتر من كده مش بيعتبر طبيعي، الا انه محدش هيشتكي لو طبعا هو اكتر من كده. كل الناس بتشتكي من قله حجم السائل المنوي، وكل الناس بعتك كميه اسئله: ازاي يا دكتور ازود حجم السائل المنوي؟ انا عندي مشكله. خلينا النهارده نعمل برضو حلقه قويه جدا عن ازاي نزود الكميه نفسها. فالنهارده احنا مع بعض هنقول روشته كامله، بس قبل ما نقول روشته الكامله يلا بينا ولا ايه بقى؟ يلا بينا، صح؟ يلا بينا. ولان اكيد دعمكم بيفرق، فكل دوسة على اي زرار سواء كانت لايك او انك تعمل شير لمحتوى الفيديو ده مع اي حد ممكن يستفيد منه، ده بيدعمنا جدا جدا جدا. في صندوق الوصف كمان هتلاقوا لينك لصفحة الفيسبوك والانستجرام علشان نبقى على تواصل دايما مع بعض ويوصل لكم كل جديد. ادخل اعمل لايك واعمل انفايت لكل اصحابك وحبايبك ان هم يبقوا معانا. شكرا ليكم من كل قلبي على دعمكم. عمرو ابو بكر. خلينا يعني نقول بصراحة كده ان كتير من الرجالة بيحسوا بالفخر لما بيكون كمية السائل المنوي كبيرة، مع ان ده ملوش علاقة خالص بالخصوبة لا من قريب ولا من بعيد، زي ما احنا اتكلمنا اصلا، لان هو الحيوانات المنوية اللي هي المسؤولة عن الخصوبة بتمثل 10% فقط من حجم السائل المنوي. لازم يا جماعة نفرق بين حجم السائل المنوي والحيوانات المنوية. الحيوانات المنوية هي اللي مسؤولة عن التخصيب، السائل المنوي ده هو الوسط اللي بيحملها. الوسط ده اغلبه ايه؟ اغلبه افرازات، بيكون اغلبها ايه؟ اغلبها ميه وسكر وبروتين وانزيمات وحاجات تانية. الكلام ده معناه ايه؟ ان الخصوبه هنا ملهاش علاقه خالص بالموضوع ده. الموضوع كله فين؟ السائل المنوي ده مش عند الخصيه خالص، الموضوع عند الحويصلات المنويه والبروستاتا، هم اللي بيتحكموا في حجم السائل المنوي. نيجي دلوقتي نجاوب على السؤال: يا دكتور انا ازاي ازود حجم السائل المنوي؟ عشان انا فاهم اللي انت بتقوله ده، بس انا بصراحه محرج قوي، يعني عدم المؤاخذه، انا عايز علاج كده تدهوني كده، وانا عايز الحجم معقول. فانا هشرح لك دلوقتي علشان تعرف تختار. اول حاجه انت لازم تبقى مقتنع بيها تماما، ان انت لازم تشرب ميه كتير. فانت مش هينفع ما تشربش ميه او تقول لي اصل انا ما بلحقش اشرب ميه، انا اصل انا بنسى. عايز تزود الحجم لازم تشرب ميه كتير، لانه احنا قلنا ان هو اغلبه ميه، فانت لازم تشرب ميه، وده الجزء الاهم من العلاج. تاني حاجة مهمة وخطيرة جدا جدا جدا، هنحافظ على 3 حاجات. هنحافظ على منقوع الحمص، هنحافظ على بذور الحلبة، وهنحافظ على زيت السمسم. الخليط ده رهيب، نتائجه مش عايز اقول لك، نتائجه عدت الطبيعي بشكل كبير جدا، تأثيره جبار. يعني في خلال 10 ايام هتحس بتأثير مش طبيعي، مش بس في الحجم وفي الاداء كمان. خلينا نعرف ازاي. هنجيب الحمص وننقعه لمدة يوم، وكل يوم الصبح كده وانت صاحي من النوم الصبح تشرب الميه بتاعته. عايز تحط عليها ليمون، عايز تحط حاجات كده ممكن تعملها زي حمص الشام، مفيش مشكله، انت ممكن تعمله بالشكل اللي يريحك، وممكن حتى تاكل مع الحمص لو انت ما عندكش قولون، عشان الحمص من الحاجات اللي بتبهدل القولون، فانت بلاش نخش في القصه دي. خليني اقول لك ان مركبات النشا اللي جوه الحمص لما بيتغلي او لما بيتنقع بتتكسر في الميه وبتنزل مع البروتينات، ده بيكون دوره رهيب جدا في ان هو يزود حجم السائل المنوي. ده بالنسبه لمنقوع ايه؟ منقوع الحمص. هنيجي دلوقتي لبذور الحلبة. الحلبة دي صيدلية لوحدها، يعني الحلبة دي هعمل عنها فيديو كامل. الحلبة هتنقعها لمدة ساعة، وبعد ما تنقعها كده تحطها على النار شوية، وبعد كده تجيب معلقة عسل نحل وتحط عليها. تاكل منها قد ايه؟ هتاكل منها 5 معالق مليانين كل يوم، معالق الاكل الكبيرة، تقسمهم على مدار اليوم، تاكلهم بالليل قبل ما تنام، تاكلهم الصبح براحتك. المهم انت في الاخر تاكل لي 5 معالق كبار كل يوم. زي ما قلنا الحلبة المخلوطة بعسل النحل دي هتلاقيها مليانة بكل العناصر اللي الجسم محتاجها عشان يزود السائل المنوي ويزود الخصوبة. ليه بقى؟ لأن هي مليانة بكل فيتامين ب، مليانة بالزنك. الزنك ده بيساعد الحيوانات المنوية انها اصلا تخترق البويضة، مليانة بالمنجنيز، مليانة بالمغنيسيوم، مليانة بالنحاس. والنحاس ده دوره مهم جدا في ان هو يزود كرات الدم الحمراء ويزود الاكسجين، فبكده هيدي طاقة. فما دام هيدي طاقة يعني في انتاج زيادة، ما دام في انتاج زيادة
يبقى انت مبسوط. ده غير ان موجود معاه السيلينيوم، والسيلينيوم ده احنا عارفين ان هو مضاد للاكسده، فبيمنع الاكسده وبيمنع الحاجات انها تموت. موجود مع حديد. التركيبه دي كمان بتساعد في زياده هرمون التستوستيرون، وده مثبوت عن الحلبه، وده يمكن هنتكلم عليه باستفاضه ان الحلبه اصلا لقوا ان ليها دور في زياده هرمون التستوستيرون زيها زي الناس اللي بتلعب جيم. فالحلبه 5 معالق كل يوم. طب هنيجي لاخر حاجه معانا وهو ايه؟ زيت السمسم. معلقه زيت سمسم الصبح وبالليل رهيبه. السمسم من الحاجات اللي غنيه جدا بايه؟ بالنحاس، وغنيه بالزنك اللي هو احنا اتكلمنا عنهم ان هم هيزودوا الانتاج، وهتلاقيه كمان زيت السمسم بيزود الانتصاب والخصوب. فانا عندي ايه هم الثلاث حاجات اللي انا مش هستغنى عنهم ابدا، اللي هم منقوع الحمص، بذور الحلبه، وزيت السمسم. دي حاجات طبيعيه. اما يا سيدي الفاضل، لو انت الحاجات دي ما بتحبهاش او انت ما بتحبش حاجات البيت وهتطلع على الصيدليه، فانت عندك من الصيدليه كوكيوتين او الانزيم المساعد 10 بجرعات قد ايه؟ 150 مللي جرام يوميا. هو مضاد للاكسده، مصدر قوي جدا جدا للطاقه، رهيب. تاني حاجه تجيبها هو الاوميجا 3 بديل السمك. مش بقول لك لما تاكل، لو انت عايز تبقى جامد وبتاع فانت تاكل سمك وفسفور، فهو الاوميجا 3 هيديك الحاجات دي. تالت حاجه تجيبها وتحافظ عليها هي مستويات فيتامين د. لازم تحافظ ان انت تاخد فيتامين د بشكل يومي. هتاخد 10000 وحده كل يوم لمده قد ايه؟ لمده 3 شهور. فيتامين د مع اوميجا 3 مع الكوكيو انزيم، ميكس كده ابن لذينه. ولو يا سيدي انت معاك فلوس او تقدر تجيب المانوكا هاني بغذاء الملكات، انت خلاص انت كده مش محتاج حاجه. يعني انت لو بتاخد اوميجا 3 وبتاخد الكو انزيم كيو 10 وبتاخد فيتامين د وبتاخد معاهم المانوكا هاني، انت كده مش محتاج اي حاجه يا سيدي. لو انت قاعد في البيت خدت لك كوبايه منقوع حمص كده، انت زي الفل. انا كده تقريبا قلت لكم روشته ممكن تخليك حد تاني خالص في خلال اسبوع بالكتير جدا جدا جدا. اتمنى الفيديو ده يكون رد على سؤالكم، وان شاء الله محدش يبقى محرج قدام حد. يعني هو الموضوع في الاخر احنا بنقول 2 ل 5 مللي ومحدش بياخد باله من حاجه. دمتم طيبين وعافين زي الفل. اشوفكم على خير في حلقه جايه من جوه الصيدليه. مع السلامه.